حب رز الفلاحين، شكلك من وجه بحر يا ام سيف. المعلم جعفر ده بقى ماما ابو الرجوله كلها، هو اللي خلص موضوع الجمارك حتى قبل ما نبقى اصحاب. تسلم يا معلم. ده حلال ويستاهل كل خير، رجولة الدنيا فيه، وانا اعرف رجاله بشنبات مش برجولته. دوب المحبه يا معلم. بس انا في حاجه لسه اعرفها، هو انت متجوز 4 ليه؟ هو في حد بيتجوز 2 دلوقتي؟ احنا في سنه كام يا معلم؟ الله يعزك. والله ما اعرف جت ازاي، جوازه جابت التانية، كل جواز لها ظروفها. ربنا رحيم بعباده، حلل 4 بس. طاقة الانسان 4، اكتر من كده يموت. لا بس بجد والله يا معلم ما ندمتش. عايز الحق ولا ابن عمه؟ الحق. لحد دلوقتي لسه شايف نفسي كده بعد عمر طويل بلفح فردة الجزمة على ايدي وبضرب نفسي بيها، بقول يا ريتني كنت عشت مع واحدة. وجع دماغ. هو انت بتعمل كده ليه؟ بقول لك يا ام سيف كل جوازة جت بظروفها. ما بتكلمش عن جوازاتك، بتكلم عن سيف. ايه اللي يخلي راجل في سنك يصاحب واحد من دور عياله؟ انت عايز منه ايه؟ هو فيها يا ماما؟ اسكت انت. اشرب يا معلم اشرب. استجدعته، بحسه زي ابني. مش ابنك، ابن انا. عايز منه ايه؟ دوم العز يا ام سيف. يا معلم ليه بس الكلام ده؟ احنا لسه ما كلناش حاجه. استنى بس يا معلم، ما تتضايقش منها والله، ضمي دي اطيب واحده في الدنيا. اقعد كمل اكلك، امك الذوق كله فيها، حسك عينك تزعلها، رضا الام بالدنيا.